السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله جل وعلا من النار ومن أحوال أهل النار. وبعد أحبة الأكارم، فهذا إن شاء الله تعالى درس جديد من دروس الآداب الشرعية. نسأله سبحانه أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذه إن شاء الله تعالى هي الحلقة 72 من جملة هذه الحصص والحلقات المباركات. نسأله جل وعلا أن يجعل جهودنا وجهودكم في ميزان الحسنات يوم تعز الحسنات، إنه خير مسؤول. أيها الأكارم، كنا حفظكم الله ولا نزال مع نوع عظيم جدا من أنواع الآداب الشرعية، أقصد آداب الأخوة الإسلامية. آداب الأخوة الإسلامية، ما ينبغي أن نتأدب به مع عموم المسلمين والمسلمات، على اختلاف الديار، على اختلاف الأقطار، على اختلاف الجنسيات، على اختلاف اللهجات واللغات إلى آخره. الآداب مع عموم المسلمين والمسلمات. وقد بدأنا بحديث الحقوق الستة، وهو حديث عظيم جدا في الصحيحين وغيرهما، من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم 6: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. ما أعظم هذه الحقوق وما أجلها. بدأنا بها حفظكم الله في حديثنا عن الآداب الشرعية في التعامل بين المسلمين عموما كما أسلفنا. أيها الأكارم، تحدثنا عن العنصر الأول: إذا لقيته فسلم عليه، بشيء من التوسع والإسهام. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه. أيضا تحدثنا عن هذا العنصر بشيء من التوسع. وإذا دعاك فأجبه. ثالثا: وإذا استنصحك فانصح له. تحدثنا عن النصيحة وما يتعلق بها، وعن آداب النصيحة التي ينبغي أن تراعى حتى تؤتي النصيحة كلها كل حين بإذن ربها. رابعا: وإذا عطس فحمد الله فشمته. معنى ذلك أنه إذا لم يحمد الله فلا ينبغي أن تشمته. أن تذكره نعم، لكن أن تشمته دون حمد فلا. وقد سبقت معنا نصوص عدة في هذا الباب يحفظكم الله. وصلنا معكم في الحصة الماضية بارك الله فيكم إلى العنصر الخامس أو الحق الخامس من حقوق الأخوة الإسلامية: وإذا مرض فعده. عده العيادة، وكلمة العيادة في اللغة العربية هي زيارة خاصة، أي هي زيارة المريض. ما تقدرش تقول أنت فلان صاحبي واش راك دير؟ عدته، هو لاباس به صحيح، وتقصد أنني زرته باش يكسره. لا، عدته معنى ذلك أنني زرته لأنه مريض، زيارة من نوع خاص. العيادة هي زيارة من نوع خاص، أي أن تزوره بسبب مرضه، لتطمئن عليه، لتدعو له، إلى آخر ما هنالك. معاشر الأكارم، أعود إلى هذا العنصر المهم، وإلى هذا الحق العظيم من حقوق الأخوة الإسلامية، وإلى هذا الأدب المبارك، وتحته آداب عديدة. تحت هذا الأدب آداب عديدة نحاول أن نذكر ما يسر الله عز وجل منها. الحصة الماضية كنا ذكرنا جملة مما يتعلق بهذا الحق: وإذا مرض فعده. عرفنا فضل المرض أولا. المرض فيه فضل، وفي فضل الله فضل عظيم جدا. ذكرنا الثواب والأجر تاع الإنسان الذي يبتلى بالمرض حتى يصبر الإنسان على ما ابتلي به، في فضل كبير لمن صبر ولمن احتسب الأجر من الله سبحانه وتعالى. ثم ذكرنا فضل عيادة المريض، أن الإنسان يزور المريض، في ذلك فضائل كثيرة. يكفي أن هذا الإنسان الذي زار مريضا يمشي في خرافة الجنة، ثم هذا الذي زار مريضا يستغفر له 70,000 ملك إذا زاره صباحا حتى يمسي،
وإذا زاره مساء يستغفر له 70,000 ملك حتى يصبح في المساء، حتى يصبح في الصباح حتى يمسي. يعني فضل كبير وأجر عظيم جدا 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 نحن عنه غافلون وللأسف الشديد. ذكرنا بعض الآداب، آداب الزيارة، باش إن شاء الله يكون هذا الأجر العظيم أن الإنسان من بين الآداب اللي ذكرنا عنها هنا إخلاص النية لله عز وجل رب البرية في هذه الزيارة. لماذا زرنا؟ باش ما يزعلش عليك. زرتو خاطر شفالي وما نزوروش هيقولوا لك حسابات، زرتو خاطر هو زارني وما زارنيش ما نزوروش، ماشي هذه الحسابات أبدا. زرته لوجه الله ابتغاء الأجر والثواب من الله، ثم زرته لأنك ستؤدي إليه حقا من حقوقه. هو حق ولا لا؟ حق المسلم لا تزيدك تزوره. مهمة الأشياء الإنسان إذا دخل عنده نية صالحة في هذه الزيارة. الأدب الثاني ذكرناه، هي ذكرنا بعض آداب الزيارة وراح يزيد واحد جيد جدا. مراعاة الوقت، وقت الزيارة وقتاش نزور أي وقت كما حبيت. المهم زرت ولا لا؟ كاين واحد الأوقات ممكن نزورو نزعجو ولا ما زعجتوش أزعجوا أهل بيته، أو أزوروا في المستشفى في أوقات غير لائقة فأزعجوا المرضى معه إلى آخره. لازم نراعي الأوقات الطيبة للزيارة إذا فيهاش إحراج لا للمريض ولا لهؤلاء الذين هم مع المرضى، ما نحرج حتى واحد. وقلنا الآن كل بيئة تختلف في أوقات الزيارة، كل بيئة تختلف ماشي كيف كاين الناس اللي بعضهم تروح الخارج نتاعها يفتحوا في الليل، في الليل كل شيء يدار في الليل. جو حار جدا في النهار، ناس راقدة، ناس مخبية، ناس كذا. في الليل كل حياتهم في الليل. يعني احنا في الليل لا، الناس ترقد تروح البلاد الباردة، لا الناس ترقد في الليل. زيارة في النهار، تبقى زيارة في النهار كاين يعملوا بعد العصر، كاين يعملوا بعد الظهر. احنا في الجزائر النساء بعد الظهر يتزاوروا بعد الظهر أكثر أنهن يتزاورن بعد الظهر، لأنه هذا تعود وهذا اليوم ما كاينش إشكال بهذا. تروح أنت مثلا الصحراء الصباح عادي، كي وحدة تدخل على وحدة 9 الصباح عادي. احنا كي ندخل على 9 الصباح في شيء من الحرج، وقت الشغل وقت الخدمة وقت كذا إلى آخره. فالإنسان كي يكون في بيئة معينة يعرف واش هي أوقات الزيارة الملائمة اللائقة التي ليس فيها إحراج ولا أدنى إزعاج. هذا مهم جدا مراعاة الأوقات. ثم ماذا؟ نعم عدم الإطالة. رحم الله من زار وخفف، زار وطار، هذا يدخل بسرعة ما نطولش عليه. زور زيارة خفيفة كما كان السلف رحمه الله يزورونه بالقيام واقف بالخلق. احنا يقعد الليل تكسب الليل وكشخشاش بالدنيا مشكل كبير. كاين ناس كرم جدا ما في قلب ما يكونش حرج، بصح عموما الناس كان عندها الصوت كل واحد يدخل يزور هذه المريض يقعد ساعات ويتعشى ويسقط ويشطب. كارثة كبيرة، حرج كبير للمريض ولأهل البيت. وانت ما تقولش بك واحد الفرش واحد ما تنساش روحك. دوك الانسان يدار في يوم واحد صاروا 50 واحد وكل واحد يزورها داير بلي عادة يقصر ويضحك وكذا. نصف ساعة 45 دقيقة ساعة تصور 50 واحد وش بعدها. سمحنا احنا نقتلوا، احنا ذبحين نقتلوا، احنا نكون السبب المباشر ماشي المرض، ماشي المرض تاعو اللي يقتلوا، احنا نقتلوا. هذه الزيارة وهذه الكيفية اللي نعيش فيها الأدب الشرعي. صح نعرف العبارة في كل وصل في هذه الآداب حفظهم الله. منها أعظم الآداب تاع زيارة المريض التعجيل بالزيارة قبل فوات الأوان، وهذا أدب مهم جدا فيما أحسن. تعجيل بالزيارة، غير تسمع واحد المريض برمج في آخر وقت. شحال من إنسان حدثنا لينا وحدث لكم لا شك أنك تقول سأزور إن شاء الله، نزور كمل واحد الشغالات إن شاء الله نزوروه إن شاء الله نزوروه إن شاء الله نزوروه حتى يقول لك إنا لله وإنا إليه راجعون. ويحكم واحد الندامة، يحكم واحد الحزن ولا لا توجد هذا. غير تسمع لي مريض توكل على الله ما تخليش الشيطان يا أخي بكري يقول لك شيء كل حاجة تاع خير، كل حاجة تاع خير يدخل فيها الشيطان، يدخل واحد العنصر يسموه التسويف يعني سوف هكذا تقول له توب. بزاف ناس ما مش يصلي صح ماشي يكره الصلاه ضد الصلاه، لا ان شاء الله لا مش سوف ان شاء الله باذن الله في كذا كمل كذا دير كذا نبدا نصلي يجاوب الله نبدا نصلي. ولا انت قلبي تعيش رمضان نعمه كبيره، انت قلبي تعيش حتى رمضان باش تبدا تصلي. شوف هذا الشيطان اللي يسوق الشيطان يجيك ولا يشوف النيه تاعك مليحه ولا يتلفز يكمل عليك ما يستعرفش يلعب صلاه ولا يديك مليحه وتحب الخير وتحب كذا يدخل قدام التسويف
الأعمال ما زال وشرطك أنت ما زال صلاة توبة كذا، رد المظالم إلى أهلها، رد الديون إلى أصحابها، رد الأمانات إلى آخره. يعني الدليل يسوف معك أشياء كثيرة جدا باش تصحح أخطاء مع الله عز وجل، يسوف باش تصحح أخطاء مع الخلق مع الناس، تبدأ تسوف حتى تندم فلان شرف فيها معك، فلان معك تسمع إنا لله وإنا إليه راجعون. وكذلك بالنسبة لزيارة المريض، عجل الزيارة، تسمع مريض روح توكل على الله، عندك أجر كبير وفضل عظيم. ومثل ربما أنت تكون السبب يجعلك سببا لأن يتوب قبل موته. هذه الزيارة تاعك بدل ما كاينش يصلي كغافل، تأثر بالزيارة تاعك، أعطيته نصائح اسمع عنها وفرح بها واعمل بها. ماشي نعمة كبيرة أنك تقيده. النبي عليه الصلاة والسلام زار غلاما يهوديا، يهودي وزار النبي صلى الله عليه وسلم ماشي مسلم، وجعل يذكره بالله ويقول له قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله. فجعل ينظر إلى والده كأنه يستأذنه، فقال له والده أطع أبا القاسم. ولد يهودي قال أطع أبا القاسم صلى الله عليه وسلم، فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. بعد ذلك قليل توفي مات. خرج عليه الصلاة والسلام فرحا مغتبطا يقول الحمد لله الذي أنقذ بي من النار. شيء نعمة كبيرة، ربي يسمع يديك إنسانا من النار. شحال واحد صغير مسكين ما يصليش، فرصة. شحال واحد لا يصلي بصح عنده ما يقولش يصلي، خاصة الناس كبار يقول لك راني ناجز ما نقدرش نصلي ومانيش مطهر ومانيش كذا، يتسخر به الشيطان. احذروا سوف فإنها جند من جنود إبليس. الشيطان يسوف ويتسخر به وكذا ويجيب له الفتاوى. كي تدخل الفتاوى تعرف الله يبارك بل لازم يصلي على أي حال. يصلي قائما فإن لم يستطع يصلي قائلا، فإن لم يستطع صلى جالسا، صلى على جنب، صلى بعينيه يحركهما. المهم يصلي يخلي الصلاة، يصلي بالماء بطهارة مائية، ما كانش يصلي طهارة ترابية بالتيمم، ما كانش لا هادي ولا هادي مربوط ماشي قادر، يصلي صلاة فاقد الظهرين كما ذكر الفقهاء. ما يخليش الصلاة وزيد ما يخليش الصلاة في هذا الوقت وأنت مقبل على الله، وأنت في آخر أيامك وفي آخر أنفاسك تطلب الصلاة. مشكل كبير. إذا كان تزور في اللحظات وتذكره لعل ربي عز وجل ينجيه به من النار، شيء نعمة عظيمة. إذا طبعا في التعجيل بالزيارة قبل فوات الأوان، ثم تبشير المريض بثواب المرض لما تزور، بشره بثواب المرض، قل له أجر أو ثواب أو كان بصراحة يا أخي كي تزوروا ذكروا باش يفرح يتراجع. خاطر كل واحد شو يدخل يقول له. وانا قلت لك العباره لازم تنتقي احسن العبارات اللي تقولها، ما تقربوش من رحمه الله، بالعكس فرحوا قدمي المرض تاعو في غايه الخطوره. ولو كنت انت من الاطباء وقريت كل شيء وعلى بالك بلي راهو في اخر مرحله سطات فيرا كما نقولوا اليوم، ما تقولوش لك سطات فيرا، قولوش هذيك نقولوا واش اعطيني واش الفائده تقولها. تذكروا بالله، ذكروا بالتوبه، ذكروا بالرجوع الى الله. اذا عنده ديون اي واحد فينا خرج من جهه مرض لا والو، راك هذا تقول انت بالصلاه الا من هنا راجعون. لربما ملك الموت عليه السلام ربع الان وما يدرينا. فالانسان ما تشي شرط يمرض باش يموت، وبالتالي دائما الانسان يكون محضر ومجهز نفسه وكذا، ديون رجع اصحابها الى اخره. فانت تذكر هذا المريض حفظك الله وتبشره بفضل المرض. ما تقولوش كلام بعيده، ما تقولوش كلام يزيد عليه، تقول له كلام لا يصلح شيء، كلام يريحه، كلام يطمئنه، كلام يخليه يعتصم برحمه الله ويتمسك بحسن الظن بالله ويعظم رجاؤه في الله جل في علاه. هذه الزياره بارك الله فيكم. اذا بشره بثواب المرض، اعطيه الثواب والاجر تاع الانسان اللي مرض وهذا وكفر عنه الخطايا حتى الشوكه يشركها كما قال عليه الصلاه والسلام. منها حفظه الله أنك تأمره بالصبر والاحتساب وتنهاه عن الجزع والقنوط واليأس إذا رأيته كذلك، لأنه الصبر مليح وكان باحتساب الأجر عند الله بال والقنوط، إياك والجزع، إياك والشكوى لغير الله سبحانه وتعالى. النبي عليه الصلاة والسلام دخل على أم السائل رضي الله عنها فوجدها ترتعد من الحمى، فقال يا أم السائل ما لك تزفزفين؟ قالت يا رسول الله الحمى لا بارك الله فيها، الحمى لا بارك الله فيها، وهذا يبارك فيها مش منيح.
واش قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا تسب الحمى، لا تسب الحمى فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد والذهب والفضة. الحمى مطهرة تذهب بالخطايا، تمحي الذنوب بإذن أعلام الغيوب. إذا مليح الإنسان يذكر الصبر والاحتساب، وإذا أتتك بلية فاصبر لها صبر الكريم فإنه بك أكرم، وإذا شكوت إلى ابن آدم إنما تشكو الرحيم إلى الذي لا يرحم. لو جاء تسلم وخليك رحمة الله ما معنى عليه؟ التشكيل الذي ابتلاك بهذا المرض تشكوه إلى الذي لا يرحمك ولا يستطيع أن يرفع عنك المرض والداء من بني البشر ضعفاء مثلك تشتكي إليه لا يدرك. الشكوى إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. إذا كانت شكوى اشكي ربي عز وجل، ما تشكيش العالم. بارك الله فيك. من الأدب أنك تنهاه عن تمني الموت، انهاه عن تمني الموت. إذا اشتق الحرام وخلاص بركات حبيت الموت ما صبرش لو جاء لا. واش قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به، فإن كان ولا بد فليقل اللهم أحيني إذا كانت الحياة خيرا وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا. ما تتمناش الموت مهما اشتد بك المرض، مهما اشتدت بك الأوجاع، مهما اشتدت بك الآلام، مهما نزلت بك من المحن والمحن والمصائب والشدائد، ما تتمناش الموت. قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن كان ولا بد خلاص بزاف فوق الأمر إلى الله. اللهم أحيني إذا كانت الحياة خيرا وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. خليها ربي عز وجل. إذا المتخيل بحالك فالحال ربي يوفى فوق الأمر سبحانه وتعالى. إذا المتعيش بها مازال وقتها بالنسبة لي ربي يقول لك فعل خيرا. وكان واحد اللفظ في هذا الحديث يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم إما محسنا فلعله يزداد وإما مسيئا فلعله يستعتب. إما محسنا فلعله يزداد، يعني إذا كنت محسنا عشت في النمو ولا رأي في الخير قبل ما تزيد تعيش تزيد في الخير إن شاء الله. وإما مسيئا فلعله يستعتب بلغ في الشر يطول لك بشيء في العمر التوب ولا تروح حتى يمشي ثاني تروح في غفلة. إذا فوض أمرك إلى الله حفظك الله. ذكروا بإحسان الظن بالله عز وجل، والنبي عليه الصلاة والسلام قال لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تعالى. تموت إن شاء الله وانت تحسن الظن بالله. أي مصيبة نزلت بك قل الحمد لله فيها خير، طهر من الذنوب، أراد الله بك الخير، أي حاجة يسرك في الدنيا أحسن ظنك بالله إلى أبعد الحدود. إياك أن تسيء الظن بالله طرفة عين. إذا شعرك أسأت الظن بالله خلاص وصرت في مقتل ارجع، فأحسن ظنك بربك سبحانه وتعالى. أنت عبد مؤمن وقد دعوت والله عز وجل قال وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الله إذا دعاني. إذا ربك يستجيب لك الدعاء ثق في الله وارضى به سبحانه وتعالى. مليح إذا كان هذا الإنسان يتصور الآلات السيارات. إذا هذا الإنسان الحمد لله يفهم القضايا وكذا ما تنساش هي الأعمار بيد الله الحمد لله وكذا ما تنساش الوصيات مهمة جدا. ولو أنا راني كاتب وصيتي عندي مدة إذا كنت خفت عليها ما تلعبش. طبعا إذا كان يتقبل مثل هذا كان يدخل الوصيات صالح الموت ثم خلاص أوصلنا لا الوصيات كي كلها بس عليك اليوم كل ما شيء تبغى يدخل في العشاء صار في العشاء واكتبها أطلع أكتب الوصية تاعك. هذه دنيا في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما حق امرئ مسلم يبيت ليلتين وعنده شيء يريد أن يوصي فيه إلا وصيته مكتوبة عند راسه. عطاء بن عمر يسمع الحديث قال هذه الليلة ما زلت القد إلا ووصيتي مكتوبة عند راسي. الدنيا يا إخواني ما بلاش مش حد مشاكل بين الناس. يموت الإنسان فجأة شكون يسأله لمن يسأل مشاكله هذا معنى بالعبوة. أقرب الناس إليه يعرفوه والله العظيم هذه المشاكل كبيرة عشتها السبب فيها ما كاينش وصية. صح أنت اكتب الوصية تاعك حاجة الأولى اكتب الوصايا الدينية
قال لنا فلان من فلان. هذه الوصية الشرعية. وكاين نماذج تقدر تلقاها، كاين نماذج وصول موجودة طيبة في الانترنت، نموذج مليح كل الأمر. أنا فلان من فلان، سجل الاسم تاعك، أوصي أهلي وأقربائي وكذا، إذا أنا ميت ها واش يديروا لي، واش يديروا لي من الأمور المسنونة المشروعة، وبالك يديروا لي كذا وكذا وكذا وكذا. إياكم والبدع والضلالات والشركيات والخرافات إلى آخره. ثم تبدا الامور الماديه الماليه. قال فلان ابن فلان الانسان ابن الفلاني، وفلان ابن فلان الانسان كذا، وفلان ابن فلان الانسان كذا وكذا. دير الديون لك وعليك وهي مخبيه. حياك ربي طول العمر، فلان كنت سالو 100 مليون رجع لي 50 ولا 50 نسدوها. اللي يكتب فيه قال باللي فلان رجع لي فلان الفلاني 50 مليون مازال 57 فلان احسن ويسلم وهكذا. المهم كل حاجه تبدل غيرها. والحمد لله الوصيه تاعك جاهزه عند راسك. انا لله وانا اليه راجعون. ما شاء الله جا الوقت تاعك وتخرج من الدنيا الحمد لله. ريح الاهل تاعك، ريح لي موراك، ما شاء الله تبارك الله. هذه امور مهمه يحفظك الله. طيب الان من الاداب ما يقال عند المريض من الدعاء ونحوه. حاجه اولى، تعرف النبي عليه الصلاه والسلام وش قال؟ إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. حديث في صحيح مسلم. إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. مجلسوا فيه الملائكة، فأنت تذكر خير وادعي غير بالخير، الملائكة تقولوا آمين. ما تقولش كلام ماشي مليح، قولش كلام ماشي مليح. توصل واحد مريض ولا تشوف واحد مسكين وهو راح يموت او قد مات، وقفت عندهم باش تشوفوا قول غير كلام مليح فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. من هذه الدعوات التي سمعت لنا جوامع الكلم. أوتي جوامع الكلم صلى الله عليه وسلم، كلمات قليلة فيها الخير الكثير عليه الصلاة والسلام. من الكلمات اللي نحن نحفظها على كل كلمة طيبة، كل كلمة طيبة تقولها للمريض وليس فيها محذور أو محظور شرعي فلا بأس بها، ما فيش مشكلة. حاجة مش مخالفة للشرع، تقول إن شاء الله تبرأ كلمة هذا قال هذا المصطلح إن شاء الله تبرأ بهذه الكيفية. علاش؟ صراحة كلمة طيبة إن شاء الله تبرأ، إن شاء الله ربي يشفيك ويعافيك، تعاودوا إن شاء الله ترجع حبيبكم بإذن الله. كلمة طيبة، والكلمة الطيبة صدقة، ما فيش مشكلة. كل كلمة طيبة يسمعها المريض وتأثر فيه إيجابا وتخفف عليه الآلام وتخفف عليه الأوجاع والمرض تاعه بإذن الله، وليس فيها محذور شرعي قلها. لكن الإنسان يحفظ بعض ما ثبت عن نبينا عليه الصلاة والسلام من جوامع الكلم، فلا شك أنه أفضل الكلم على الإطلاق وأفضل أنواع الأدعية على الإطلاق. فعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا دخل على مريض يعوده قال لا بأس طهور إن شاء الله. وش يقول؟ لا بأس طهور إن شاء الله. لا بأس، مش كلمة شاملة، لا بأس طهور إن شاء الله. لا بأس هاي بينك إن شاء الله كده حتى بأس بك طهور. إن شاء الله هذه المنطقة يكون طهر، أكثر طهر. شكون في نحكي الطهر؟ أكثر تغسل، تتغسل الدنس الملموس والدنس المادي يطهر بالماء ونحوه. يا أخي خماج هذا باين ملموس تشوفه تلمسه طهروا بالماء. بصح الذنوب والمعاصي لا تتطهر بماء يطهر، طهر توبة ولا لا؟ طهر الاستغفار، يطهرها الامراض والاوجاع والالام والامتحانات والابتلاءات التي يصبر عليها العبد. واضح؟ اذا تقول انت لا باس طهور ان شاء الله تطهر نعمه كبيره، طهور ان شاء الله. وهنا بين قوسين كاين واحد الاشكال كبير. لما تسمع انت النبي عليه الصلاه والسلام يقول لا يقولن احدكم في الدعاء، لا يقولن احدكم اللهم اغفر لي ان شئت، اللهم ارحمني ان شئت، وليعزم المسألة فإنه لا يمكن، فإن الله لا يمكن هذا. هذا صحيح معروف. ما تقولش اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، ولا فإن الله لا يمكن هذا. وليعزم المسألة اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم تب علي، اللهم ادخلني الجنة، اللهم انجني من النار، اللهم أعطني، اللهم نجني، اللهم رقني. واضح؟ أعزم المسألة ما تقولش إن شئت. وبعد في هذا الحديث الآخر لا بأس طهور إن شاء الله، فيه إن شاء الله، فيه إشكال ولا لا؟
ما تقولش ان شاء الله. وخطر سمعني واحد حاجه قلت ان شاء الله كما قلنا يا اخي ربي يهدينا ان شاء الله قولوها ربي يرحمنا ان شاء الله. انا ما تقولش جاب الحديث وليعزم مسألة فإن الله لا مكره له. صح حديث صحيح صح. وش تبقى الحديث الثاني؟ لا بأس طهور إن شاء الله. دعاء مش دعاء لا بأس طهور إن شاء الله. زين حاجة في رمضان مشروع ذهب الظلم وابتدت العروق وثبت دعاء مش دعاء وثبت الأجر إن شاء الله. دعاء ثاني فيه إشكال. أنا أحب أحسن ما قرأته للعلماء في التوفيق بين هذه الأحاديث أنك هذه إن شاء الله إذا كان الدعاء صيغة الخبر لا حرج في هذه. لا بأس طهورا إن شاء الله يعني راك تطهر إن شاء الله أخبرتك بلا يطهر ذهب الظلام وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله في احتجاج. لكن لما يكون بصيغة الخطاب لله عز وجل بصيغة الطلب المباشر من الله اللهم اغفر لي حتى اللهم اشفيني ما نقولش إن شئت اللهم اشفيني اللهم عافنا واضح اللهم طهرني. إذا كان بصيغة الخطاب المباشر بينك وبين الله عز وجل ما تقولش إن شئت اعزم مسألتك فإن الله لا مكره له. علاش؟ أنا إن شئت هذه يقولها الإنسان ضعيف يقول له أنا ولا حبيت لي كذا وكذا ولا حبيت ولا حبيت خاطر نعرف بلي ممكن ما يقدرش ممكن كذا ممكن كذا. صلى الله عليه وسلم يا ربي إن شئت ولا حبيت شو واحد راح يكرهه شو واحد راح يفرض عليه شيء حاجة. إذا ما تقولش اللهم اغفر لي إن شئت محمد من شئت ولكن قل اللهم اغفر لي اللهم ارحمني إلى آخره. لكن إذا كان بصيغة الخبر كما في هذه الصيغ ما فيش مشكلة. ربي يرحمنا إن شاء الله ربي يهدينا شيء مباشرة من الله سبحانه وتعالى. واضح الله تعالى أعلم. من كلمات طيبة إذا نحفظها كي تقول الله لا بأس طهور إن شاء الله وكعرف حاجة منها. اثنين مما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام في حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وارضاه حينما مرض المرض معروف فزاره عليه الصلاة والسلام وفيه ثم وضع صلى الله عليه وسلم يده على جبهته ثم مسح على وجهه رضي الله عنه وعلى بطنه ثم قال اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا اللهم اشف سعدا 3 مرات والحديث في صحيح مسلم. يعني هذا تدل على صحيح تذكر اسم لك المرض اللهم اشف فلان اللهم اشف فلان اللهم اشف فلان تذكر الاسم تاعو وتدعيه بالشفاء 3 مرات. هذا ثابت عن النبي. ثالثا عن عبد الله بن عباس حديث في مسلم الإمام أحمد حديث معروف عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من عاد مريضا لم يحضر أجله فقال عنده 7 مرار 7 مرار يعني 7 مرات 7 مرات أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه إلا عافاه الله عز وجل من ذلك المرض. ويجزي في الله شيء من أعظم ما تتعلمون من أعظم ما تتعلمون هذا الدين العظيم. قلبك تحضر دير في قلبك تروح عند مريض لم يحضر أجله يعني ما زال الأجل تاعه طويل ما زال واش راح يموت بإذن الله وتقول هذه الكلمة يشفيه ربي عز وجل ويعافيه قلها بيقين 7 مرات أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك تقولها 7 مرات بيقين من أعماق قلبك أبشر فسيشفى بإذن الله عز وجل وسيعافى كما ذكر ذلك رسول الهدى صلوات الله وسلامه عليه. أدب آخر حفظه الله وضع اليد على المريض وضع اليد على المريض هذا من السنة أنك في الصمود تحط يدك عليها يوجع الرسول حط يدك على راسه يوجع البطن تاعو ضع يدك على بطنك كما سمعنا في حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وارضاه وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على وجهه وعلى بطنه وجعلته يده خطوه يدك أحيانا يدعو المكان تاع الألم بالعقل برفق. هذا شوف من الناحية النفسية عنده دور كبير من الناحية النفسية يحس واحد الراحة مسكين يحس واحد التخفيف واحد التسلية عظيمة جدا. ثم فيها فوائد إن شاء الله تبارك وتعالى يكفيك أنك قد اقتديت بالنبي عليه الصلاة والسلام ممكن تخفف المرض وقد يزول بالكلية. ولماذا؟ ثبت عن عائشة رضي الله عنها أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا عاد مريضا
يضع يده على المكان الذي يألم ثم يقول بسم الله بسم الله صلى الله وسلم عليه. والحديث حسن حافظ ابن حجر رحمه الله في الفتح. إذا وضع اليد عنه ضوء أيضا إن شاء الله ومن السنة بحكم الله تعالى. ثم من الأدب أيضا رقية المريض. ولماذا؟ رقية المريض. وكيف يقول رقية المريض؟ ماشي لازم تجيب له دكتور هو، لازم تجيب له فلان الإبليسي ولا تجيب له كذا. أي واحد يخلي يصوم مريض يقول أنت مسلم ما تقرأ القرآن ما تقرأش الفاتحة ما تقول هو الله أحد ولا أعوذ برب الفلق ولا أعوذ برب الناس أقرأهم عليه بنية الشفاء بإذن الله سبحانه وتعالى. إذا الرقية مليحة. الرسول صلى الله عليه وسلم قال هذا الموطن تاع الشفاء والعلاج. قال من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفعه. من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفعه. أرقية ويفرح مسكين ويرتاح دون أن تلجئه من الطلب. خليش تحت هو الله وبعد تدخل في الإشكال لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون على ربهم يتوكلون. ما تخليش خليها مع شاء الله بإذن الله يكون من 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. كان عليه الصلاة والسلام إذا مرض أحد من أهله نفث عليه بالمعوذات. تركيه باش تركيه معوذات. والنبي عليه الصلاة والسلام حينما سحر رقي بماذا؟ رقاه جبريل عليه السلام بالمعوذات. مهمة جدا. النبي عليه الصلاة والسلام كان يعيذ أهله بمعوذات. فلما نزلت المعوذتان أخذ بهما وترك ما سواهما. بالنسبة يقول أعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس خلاص أخذ مش مشكلة يقول هذه الكلمة يقرأ هاتين السورتين المباركتين. شكون مش حافظهم يا أخوانا؟ قرأ ولا مش قرأ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد السحر والسحرة ومن شر حاسد إذا حسد العين وما إليها وهكذا. حاجة كبيرة بزاف. وبعد كرسول الناس قل أعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس. النبي صلى الله عليه وسلم يفعل هذا ويعيد أهله بالمعوذات ويرقي الناس بالمعوذات عليه الصلاة والسلام. يحتاج لازم تكون حافظ على القرآن بالمعوذات. وكيف يقول المعوذات العلماء أحيانا يجمعون المثنى يجمع يقال بالمعوذات. كيف العلماء قال المقصود معوذتين قد يجمع المثنى عند العرب. معليش؟ وكان يقال لا باش قال لك المعوذات معناتها الجمع كاين معاه الإخلاص. قل أعوذ قل هو الله أحد واضح. مهما يكون الأمر صوت الإخلاص تعدل ثلث القرآن. أقرأ قل هو الله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. ونحفظ هذه الأمور يوميا. صدق الإخلاص عند الولاد وعند الولاد والأسماء في الدار يوميا صباح عشية شغل يوميا في كل وقت. أرضيه ويقرأه المعوذات قرأ الفاتحة والأسرار إن شاء الله. ثانيا الرقية بفاتحة الكتاب. وفي هذا قصة شهيرة هي قصة أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه مع سيد ذلك القوم الذي لدغ ذلك الإنسان الذي لدغ فرقاه أبو سعيد رضي الله عنه بالفاتحة فأعطي قطيعا من غنم لقاه على أساس ماذا؟ هذول الناس راحوا عندهم كانوا الصحابة يمشوا دخلوا في واحد المنطقة وبعد طلب الضيافة تعبوا جاعوا عياوا طلبوا الضيافة لواحد الناس قالوا نضيفونا قالوا ما نضيفوكمش وكلنا والو. وبعد سبحان الله لدغ سيد ذلك القوم لدغته العقرب سيد هذاك القوم الكبير تاعهم جري هل فيكم راقب فيكم واحد يعرف يرقي واحد يعرف يعالج واحد يعرف يداوي. أبو سعيد الخدري قبيله انتم فدور ما حبوش يضيفونا قال صح قال نرقيوها ويبقى واش تقولنا نعطيكم قالوا هذا القطيع من الغنم قطيع من الغنم الله يبارك كيفاش الدنيا ما شاء الله قطيع من الغنم. بسم الله وش دار بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عليه الفاتحة فقال كأننا نشر بالعقاب برا فاتحة برا صح يقين شوف يقين الصحابة رضي الله عنهم ولكم تشوف عليه الله كما قال ابن القيم رحمه الله قال السيف قوة السيف بضاربه قوة السيف بضاربه صح قوة السيف بقوة السيف ماشي في ذاته بضاربه. كاين سيف يحكم واحد يضرب به يقطع الدنيا وكاين نفس السيف يحكم واحد اخر ولكن يضرب عليه ماشي كيف. اذا قوة السيف بضاربه كذلك الرقية هذه القرآن العلم مش في القرآن والعلم مش في السنة والعلم مش في الأذكار والعلم مش في الرقية العلم في كناية ضعيف الإيمان
أذنب المعاصي، ما عنديش اليقين، كما نقرأ الآيات وتكفي أن الآيات والأحاديث وكذا. هذا هو المشكل. إذا رقابة بالفاتحة فقام فكأنما نشر العقال فاستاقوا غدا قالوا غدا داوا ولا نشوفوا شيء التهجد وجدت أنهم حكوا القصة. قال وما أدراك أنها رقية؟ اضربوا لي بسهم. عرض شيء واحد اضربوا لي بسهم. يعني العلماء يستخدمون الليل ما يجوز واحد يرقي بشرط بصح ماشي تسقط الناس بشرط الشفاء. والمسألة طويلة على كل حال كلام العلماء فيها طويل. أرقام منجح بشرط أو بعض المرات نتفاهم يعملوا المبلغ الفلاني ولا كذا بشرط. أما يتسقط الغاشي هذا يجوز عليه كاز واحد محمد يقرأ وكاين من هذاك القضية يقول يزيدك اللي يفهم اللي كان مشكل كبير وتدي تاع الناس وتقول يجوز وتجيب هذا الحديث وكذا. الآخر وقف كأننا نشر منها شغل المصرف عمرو ما يدير واضح. المهم النبي صلى الله عليه وسلم أدرك أنها رقية أو لا يدرك أنها رقية. بعد ذلك يسمى العلماء سماها سورة الفاتحة من أسمائها الكثيرة واسمها الرقية واسمها الرقية. إذا أخذ الفتح الكتاب رقية بإذن الله عز وجل نافعة. كاين واحد ثاني عن أبي سعيد الخدري أيضا رضي الله عنه أن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد أشتكيت؟ يعني راك مريض. فقال عليه الصلاة والسلام نعم. فقال جبريل عليه السلام بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك. هذه ثانية راجعة بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك. جبريل عليه السلام ترقى النبي عليه الصلاة والسلام بهذه الكلمات المباركة وهذه العبارات الطيبات. أحفظها ثاني ربي يحفظها. ثبت عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى الإنسان شيئا منه أو كان به قرحة أو جرح قال صلى الله عليه وسلم في أصبعه هكذا ووضع سفيان سبابته على الأرض ثم رفعها بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. وذكرنا هذه المرة الماضية. كذلك من العبارات الطيبة أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ بهذه الكلمات الحسن والحسين رضي الله عنهما وهما صغيران في الصور تفهم يعوذوا بهذه الكلمات. مرضوا وما مرضوا كانوا لا يحدث لنا سهلة ودلالة. ولذلك أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة. إن شاء الله ما يحس حتى الشيطان وحتى هامة. الهامة هي الحشرة السامة. حشرة سامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. العين السمية العين الحاسدة والعياذ بالله. ماشي نعمة كبيرة كلمات عظيمة والتسخير مش عارف تسخير. تعوذ بنتك أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. منها حفظه الله تلقين مريض الشهادة إذا حضر أجله. تلقين مريض الشهادة إذا حضر أجله. إذا زرت واحد وحسيت بأنه يوصل الأجل وبدا مسكين محتضر بدا راح تخرج الروح تاعو واش دير؟ لقيهم الشهادة. لقيهم الشهادة. كيفاش تلقوا الشهادة؟ ذكروا ما تنساش أو ذكروا بحسن الظن بالله. قال عليه الصلاة والسلام لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله تعالى. احكي قدامه غير حاجة مليحة لتخليه يطمع في رحمة الله. مع أصحابه خلطتنا مع الصغيرين مع الفاميليا أحكي عليه غير حاجة مليحة. قول ما شاء الله شوي كنا نروحوا في فصل في المسجد الفلاني واحد خبر بكرمنا رحنا درنا الخير واحد عملنا واحد خبر صرنا فلان كان بغى يمحي لنا فرح بزاف واحد الخبر كان نذكر ما نستطيعه ربي كرمنا اعتبرنا كيف حجينا بيت الله واش نتفكر الله يبارك فيك الانسان قدامك البر تاعو بوالديه يشهد عليه القاصي والداني وهكذا. نذكر الاعمال الصالحه اللي يديرها التي تحمله على احسان الفضل بربه تدفعه الى ان يعظم رجاؤه في مولاه سبحانه وتعالى. واضح؟ هذا شيء مهم جدا جدا. بارك الله فيك. ما تنساوش هذا الشيء. ثم اذا خطات اللي وصل خرج للدنيا لقينا لا اله الا الله. خرج من النصوص مش قالنا من كان اخر كلام من الدنيا لا اله الا الله دخل الجنه.
خاتمة عظيمة جدا. كان يقول لك تقول قدامه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله حتى يقولها لا ما تقولوش تقول قول ما يقول ما تقولش لا هذا اجتهاد واجتهاد في مقابل النص. خرج النبي عليه الصلاة والسلام ثبت أنه قال لليهودي سمعنا قبل لا قل لا إله إلا الله. سمعنا في النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمه أبي طالب قل لا إله إلا الله يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله كلمة أحاج لك بها عند الله قل لا إله إلا الله. لكن كان شيء أنت تقول قل لا إله إلا الله لا راح تقولها فإذا قال فأمسك عنه ما تجي تقول له مش يكون آخر كلام. إذا أحدث كلاما جديدا لا قيمة من جديد عاود تحاول كلام واحد آخر غير يسكت عاود تقول قل لا إله إلا الله. أنت تحرص تشوف آخر كلام تاعو شنو لا إله إلا الله. هذه الكلمة العظيمة يخرج بها من الدنيا الله أكبر. ولو فكروا بهذا الشيء اخرج سجود الشكر وخرج سبحان الله وفقك بها قدموا إلى لا إله إلا الله وختم له بها ومن كان آخر كلام من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة رب اجعلنا في أهل الجنة. زيد بارك الله فيكم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لقنوا الحديث صحيح مسلم لقنوا موتاكم لا إله إلا الله لقنوا موتاكم لرحموا لا إله إلا الله. صراحة هذه المسألة عيادة المشرك المشرك نزوره ولا نزوره مشرك مرض اختلف العلماء بعضهم قال تكره زيارته مشرك كافر ماشي مسلم ما تزوروش وكاين قالوا لا اذا كان بغرض ان تدعوه بالاسلام ان تذكره بالله ان تنفض عنه غبار الغفله فنعم ما فعلت. وهذا مش صحيح لان النبي صلى الله عليه وسلم فعل ذلك مع اليهودي اللي ذكرناه صاروا ولا صاروا صاروا مع عمه وكان مشركا صاروا ولا صاروش ولقنه دليل حتى يعني المنهك اليهودي قالها وعمه للاسف لم يقولها. علاش؟ ضربوا بهم فقط السوء. ولذلك نقول بالك اذا كان واحد قريب ليك في بيتك حاول بالخاصه في الايام الاخره ما تخليش يضرب بهم فقط السوء خلي يضرب بالصالحين وكان يخبر الصالحين باش يزوروا قال فلان خذوا وضيع فلان حتى ما كان غافل مسكين خطر يصلي خطر ما يصليش يدير مشاكل انصروه. هذه الفرصه باش يرجع الى الله. نعمه كبيره انك تلقى لا اله الا الله نعمه كبيره انه يتوب في اخر حياته كما قلنا معلوم. اذا قد تحوس الصالحين قال فلان صوره مريض تعبان ما تخليش يضروا به رفقاء السوء يذكروا بالسوء يذكروا بالفجور يذكروا بالفساد والعياذ بالله. وربما قنطوه من رحمه الله بل يقنطوه من رحمه الله يذكروا يقول كانوا صحيح في ربك يبدا عليها خلاص لا بالعكس زوروا الصالحون باش يذكروه بإحسان الظالم بالله ونحن ذلك مما ذكرناه حفظنا الله. هذا باختصار شديد ما تعلق بالحق الخامس من حقوق الأخوة الإسلامية. إذا حق الأول ما هو؟ إذا لقيته فسلم عليه. 2 إذا دعاك فأجب. 3 إذا استنصحك فانصحك. 4 إذا عطس فحمد الله فشمته. 5 وإذا مرض فعده. مرة جاء إن شاء الله يسر إليه يتكلم عن العنصر السادس وإذا مات فاتبعه وإذا مات فاتبعه. صلى الله جل وعلا أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وعملا وتقى وصدقا وإخلاصا وصوابا إنه خير مسؤول. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم.